السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير في احوال جيده. فيديو جديد جيت نشارك معكم التجربه ديالي مع منتوجات ديال التصبين، سائل غسيل الملابس او ليكيد اوتوماتيك. فهاد لي برودوي هادو جربتهم. غادي نشارك معكم التجربه ديالي واحد 4 سنين دابا ولا 5 سنين كنت درت فيديو من هاد النوع، وكان نال اعجابكم، وباقي لدابا كيجيوني تساؤلات. فكنتمنى انني نتفكر هكا شي سؤال ونجاوبكم عليه في هذا الفيديو. بالنسبة لهداك المنتوج، كنت درت على فلوطة ومدة وأنا كنصبن به. إن شاء الله دابا غادي نعطيكم التجربة ديالي مع زين. أول برودوي دابا غنهضر لكم على زين. بالنسبة لهاد المنتوج هذا، صراحة من ناحية الرائحة ديالو كيحمق، لا الموف ولا الزرق، يعني بجوجهم ريحتهم زوينة. أنا كنسيق بهم حتى الدار، كان زعما كنحك بهم البوطة، نحك البوطاجي، لافابو، نحك به حاشاكم الطواليت. كيخلي الريحة كتبقى مدة طويلة في الدار، يعني اللي دخل غيشم عندكم الريحة الزوينة في الدار، بحال اللي دايرة شي معطر غالي يعني. صراحةً زوين، كضربوا عصفورين بحجر، كتعطروا به الدار، كتعطروا به الملابس. الثمن ديالو مناسب واقتصادي، يعني بوديزة كبيرة تقريبًا 5€، يعني 4€ فاصلة شي حاجة، المهم تقريبًا 5€. كدير لكم شهر. اللي عندها مثلًا الوليدات كيوسخوا الحوايج كتصبر بزاف، راه غيدير لكم شهر. الثمن ديالو 65 درهم. بالنسبة للناس اللي هكا غير راجل ومرا في الدار، ما عندهمش هكا الحوايج كيصبنوا بزاف وهذا، راه يدوز لكم حتى لشهرين. فبالنسبة ليا أنا مع وليدات صغار، راكم عارفين الحوايج كيوسخوا بزاف، راه كيدوز ليا شهر حتى لشهر ونص. واحد السؤال كان جاني بزاف: واش ممكن الليكيد نصبن به في الماكينة العادية؟ ماشي مشكل، انا زعما ماما كتصبن به، عندها الماكينة العادية والماكينة اوتوماتيك، كتصبن به زعما في الماكينة العادية. والله الا كيخرج الحوايج كما قلت لكم، خصكم تعرفوا غير تصبنوا الحوايج البويض، زيدوا معاه جافيل. راه الحوايج البويض الا ما درتوش جافيل راه ما غاديش يخرجوا زعما بديك النقاوة اللي بغيتو. زعما أنا من عندي ماشي مشكل، يعني شنو الفرق؟ يعني إلا بغيتو تصبّنوا، واش المسحوق غادي يخرّج في الماكينة العادية على ليكيد؟ أنا جاني زعما بحال بحال، غير أنا كنفضّل ليكيد لحقاش المسحوق تيخرج على الماكينة. علاش قلت لكم بلي المسحوق تيخرج على الماكينة؟ فعلًا أنا حيت داك المنجر ديال اللي كنحطّو فيه البرودوي باقي لدابا ما فيه الكالكير. جربت بزاف ديال الوصفات اللي شفت في الانترنت، حتى وحده ما صلحت ليا، لحقاش بعض المرة ما كيكونش الميم جهد وما كانش لو برودوي كيهبط وما كنتش كنرد البال، وبقات تمايا محجرة، يعني بحال الشكل ديال الكالكير. عييت نحك، عييت والو، داك المنجر ولا حرج باقي لدابا. داكشي باش من مورا ما خرجوا هاد لي برودوي هادو ليكيد، قلت غادي نجربهم لحقاش ليكيد ما غاديش يلصق، فهمتوا؟ يعني واخا كاع الماء يكون قليل ما غاديش هذا يكرم. غتجبدوا المجار غتحكوه غيخرج عكس المسحوق. فبالنسبة للتجربة ديالي مع زين كما قلت لكم، زوينة مدة وأنا كنصبن به. غير مؤخرا لاحظت أنه ما بقاش كيخرج ليا الحوايج مزيان، بحال اللي واقيلا ولفتو ولا كيجيني عادي، قلت بغيت نجرب شي برودوي آخر. خصكم غير تعرفوا تصبنوا، بحال دابا الزيت ما ديروش غلاقة وتقولوا راه ما خرجش الحوايج، خصكم تكثروا لو برودوي. حيت انا تجربتي معاه زوينه، ما كيكشفش الحوايج. خصكم غير تكثروا لو برودوي، الحوايج البويض تزيدوا معاه جافيل، كيبقى اقتصادي وزوين. غادي ندوز معاكم للتيد. هذا جربته صراحه مره واحده، يعني هاد البوديزه هادي خديتها مره واحده، مازال زين، راه شحال من بوديزه ديالو رميتها. بقيت محافظة على هادوك الجوج حتى درت لكم لا فيديو باش نصور لكم يعني الموف والزرقا. بالنسبة لهاد التيد هذا صبنت بيه، راه سالا ليا دابا، واحتفظت بالقنينة ديالو باش نشارك معكم تجربتي معاه ونصورو لكم. صراحة زوين، efficace، كيخرج الحوايج، protection des couleurs، كيحافظ على الألوان، فيه داوني، ريحته كتبقى في الحوايج فنة، وefficace، يعني غير غلاقة وحدة عامرة والله إلا كتخرج الحوايج. داكشي باش هو الثمن ديالو مرتفع شوية. ما عرفت واش ذكرت لكم زين، راه الثمن ديالو 65 درهم. وكل زعما مول الحانوت شحال تيبيعوا؟ غتلقاو عند هُما اللي كيبيعوا مواد التنظيف، عند العطار، عند الهراية، يعني غادي تلقاوه، ولا في أي بلاصة زعما تلقاو هاد المنتوجات هادو. شحال هادي كنا كنلقاوه غير في لي سوبر مارشي، فهمتوا؟ دابا تلقاوه عند الهراية، عند العطارة، عند الحوانت، عند هُما اللي كيبيعوا مواد التنظيف.
زعما تبارك الله هادشي ولا موجود الحمد لله. بالنسبة للتيد كما قلت لكم غزال كيخرج الحوايج الثمن ديالو 85 درهم مقارنة مع زين راه طالع في الثمن، وحتى يعني السعة ديالو أولا الوزن ديالو قل من زين، ولكن تيبقى efficace لحقاش غير غلاقة منه كما قلت لكم عامرة راه كتخرج الحوايج. بالنسبة للحوايج إلا كانوا موسخين بزاف ديروا غلاقة ونص. أنا طريقتي واخا هما دايرين 100 إميل ديروا غلاقة ونص إلا بغيتو الحوايج زعما يخرجوا لكم كيشعلوا. والبويض ديما ديروهم بوحدهم، زيدوا معاهم واحد الغلاقة ديال جافيل، ماشي ديال العبار، ضروري ارشي باش ما يخرجش لكم على الحوايج. الألوان اللي ما كيطلقوش واخا تخلطوهم مع بعضياتهم، واخا كاع ديروهم مع البويض بحال هكا الشويبي، خضيضر فاتح، يعني الثوب اللي كيكون ولا الالوان اللي كيكون ما كيطلقوش واخا تشاركوهم مع البويض. غير الالوان اللي كيطلقوا مع الكحل ديروهم بوحدهم وما تكتروش لو برودوي، هكا انكم كتضمنوا الحوايج زعما كيبقاو في اللون ديالهم. بالنسبه لتيد جربت الحوايج الملونين ما كشفش ليا الحوايج، عجبني بزاف. دابا ندوز معاكم الميو. ميو الثمن ديالو 70 درهم، يعني رخيص بحال زين زايد عليه ب5 دراهم. ريحته مجهده قويه بزاف، كتر من زين وكتر من تيد. زين مع تيد ريحتهم زوينه كتبقى في الحوايج، خصوصا هذا تيد كتبقى ريحته فنه، يعني في ديك داوني كتبقى ريحته عرفتيش لطيفه، وحتى الحوايج كيخرجوا رطيطبين. بالنسبه لهذا ميو ملي صبنت به وعاودت لاحظت ان الحوايج ملي كينشفوا كينشفوا حورش، يعني ماشي رطبين، يعني فيه دي برودوي اللي هما مجهدين بزاف. وبالنسبه للالوان يعني ملي صبنت انا ما موالفاش كنقلب الحوايج ونشرهم، لحقاش تجربتي مع زين ولا تيد ولا فلوطه اللي كنت استعملت شحال هذه راه ديجا دايره لكم كما قلت لكم وقيله لا ذكرت لكم، انا راه كنسى. ذكرت لكم وقيله في الاول الفيديو ان فايت دايره فيديو في القناه على فلوطه، ولكن راه مده طويله وباقي لدابا كيجيوني تساؤلات كما قلت لكم. آه، صراحه ما عمر وقع ليا زعما الحوايج هكا كشافوا ليا ولا شي حاجه. ميو تجربتي معاه فاشله، ريحته زوينه اللي كتعجبو ديك الريحه ديال النقاوه راه غادي تبقى لكم الريحه كتكسر. يعني الشبكه الا هبطوها من السطح حطيتوها في بيت ناس غتدخلوا للبيت غتعطيكم ديك الريحه ديال لو برودوي في نيفكم، البيت كيولي كيكسر. ريحته مجهده بزاف، يعني اللي عزيز عليه الحوايج يبقى فيهم ديك الريحه ديال الصابون قويه، هذا ميو. بحال الحوايج ما كيتشلوش. بالنسبة للألوان صراحةً واخا دايرين فيه كيحافظ على الألوان عكس تيد، دايرين فيه كيحافظ على الألوان وفعلًا كيحافظ على الألوان. ميو نهائيًا. دايرين هنايا زعما إلا كانوا الحوايج مسخين ديروا درجة 3 وزيدوا درجة 1، حيت القياسات اللي دايرين فيه ماشي بالإيميل، دايرين بالدرجات، درجة 1 درجة 2 درجة 3. إلا كانوا الحوايج مسخين بزاف، إلا بغيتو تشريوه زعما كيبقى اقتصادي، غير ما تكتروش لو برودوي حيت هو مجهد بزاف. أنا تجربتي معاه فاشلة في الألوان لحقاش كترت لو برودوي وما نشرتهمنيش على الشمس، أنا ما موالفاش كنقلب الحوايج في الشمس. كما قلت لكم تجربتي مع لي برودوي اللي فاتوا ما عمرهم كشفوا ليا الحوايج عكس ميو. الا بغيتو نتوما تشريوه وتجربوه، انا مهم اللهم اني قد بلغت، ما تكتروش لو برودوي في الالوان، ديروا درجه وحده ومني تجيو تنشروا الحوايج قلبوهم. وبالنسبه للبويض ديروا درجه 3 زيدوا معها درجه 1، صبنوا ب60 درجه. والالوان كذلك ما تكتروش، ديروا درجه 2 باركه، لحقاش فعلا لو برودوي هذا مجهد بزاف. وصافي هذه هي التجربه ديالي شاركتها معكم. كنتمنى تكونوا خديتوا هذه النصائح بعين الاعتبار وتكونوا استفدتوا من الفيديو. الى عجبكم ديروا لي لايك باش يوصل بزاف ديال الناس وتعم الفائده. الى عندكم اي سؤال خليوه لي في التعاليق، غادي نكون سعيده انني نجاوبكم. وسمحوا لي الا طولت عليكم، كنتمنى انني نكون عطيت المختصر المفيد وانني وصلت لكم المعلومه صحيحه ومفيده. خليتكم في امان الله وحفظه. نتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر من هذا النوع. سلامه.